مجموعة MBC وبيان صحفي تعلن رسميا أسماء لجنة تحكيم الموسم الجديد من برنامج Arabs Got Talent الموسم السابع. اللجنة تتكون من النجمة نجوى كرم، والإعلامي القدير باسم يوسف، وأيضا الفنان والنجم السعودي ناصر القصبي. انه راح يكون التصوير في المملكة العربية السعودية. اما الانباء اللي تحدثت انه نجوى كرم هي كانت سبب استبعاد النجمة العراقية رحمة رياض عن اللجنة، فهذه المعلومات غير اكيدة وماكو اي تصريح رسمي بخصوص هذا الموضوع. اكتبوا لي رايكم بالتعليقات عن هذه الاخبار اللي سمعتوها، ولا تنسوا تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى قناتنا تكبر. اذا عندكم اي اسئله، استفسارات، اكتبوها. اي شيء تريدون نسوي عليه فيديو اكتبوا لنا بالتعليقات، واحنا راح نشوف المواضيع هذه، راح نختارها اما نرد عليها بالكومنتات او نسوي عليها فيديوهات. وشكرا على تفاعلكم. تابعوني على جميع مواقع التواصل الاجتماعي من خلال ال bio، من خلال الفيديوهات اللي موجودة والروابط أسفل كل فيديو. تحياتي.